مشاهدي ومتتبعي موقع إيميغو 24 مرحبا بكم. كثيرة هي الجالية المغربية المقيمة ببونتواز، تشتغل في عدة مجالات ثقافية منها فنية ورياضية. وللحديث أكثر ولتقريب الرأي العام من هذه الساكنة، انتقلنا إلى القنصلية العامة للمملكة المغربية لإجراء حوار شيق مع السيد القنصل العام للمملكة المغربية ببونتواز. أسئلة كثيرة تطرقنا إليها، إذن نترككم مع الحوار التالي. بسم الله الرحمن الرحيم. زبير فرج، القنصل العام للمملكة المغربية ببونتواز، من مواليد 5 يناير 1964 مدينة الرباط. خريج المدرسة الوطنية للإدارة العمومية. التحقت بالوزارة الشؤون الخارجية والتعاون في عام 1990. اشتغلت عدد من المهام داخل الوزارة أو خارجها. اشتغلت ككاتب شؤون خارجية بسفارة المملكة المغربية بدبلان بإيرلندا، جمهورية إيرلندا. اشتغلت كذلك في جوج القنصليات في تولوز وبوردو كنائب القنصل، ومن بعد اشتغلت كقنصل عام في أورليون. وابتداء من 15 يناير نوفمبر 2015 التحقت بالقنصلية العامة ببونتواز. بالنسبة للقنصلية العامة للمملكة المغربية ببونتواز، فهي تعتبر ما بين أكبر القنصليات من ناحية عدد المسجلين. ربما هي الأكبر بفرنسا على حسب المعلومات اللي عندي. عدد المسجلين فهم تفوق 180,000. تتغطي واحد المساحة كبيرة، تتغطي 5 ديال لي ديبارتمون اللي هما لو فالدواز اي لي زيفلين بالنسبة لليل دو فرانس، الريجون ليل دو فرانس، الواز، وكذلك بالنسبة لنورماندي لا سين ماريتيم اي لور. بالإضافة إلى العدد الكبير ديال المسجلين في القنصلية، هذه القنصلية عندها واحد الخاصية أنها عندها واحد النسيج جمعوي غني جدا. العدد ديال الجمعيات اللي كاينين تيتقدروا بالعشرات. يعني الجمعيات اللي يمكننا نعتبروها جمعيات لي اسوسياسيون كولتوريل اللي هي يعني تدبر شؤون مسجد، أو الجمعيات الثقافية واللي هي متنوعة، لأن فيها جمعيات تشتغل في الميدان الاجتماعي، الميدان الثقافي، الميدان الفني، الميدان الرياضي. كاين جمعيات اللي هي مختصة في الدفاع عن القضية الوطنية. فعلا كاين واحد النسيج مهم. وكذلك أنا درت واحد البادرة أن كنت وراء خلق واحد الشبكة ديال الكفاءات، ان ريزو دو كومبيتونس إذن في بونتواز، في الدائرة القنصلية ديال بونتواز اللي هي تأسست في نوفمبر 2016. وهي ثاني تجربة من بعد تجربة سابقة بأورليون، وبخصوص هاد الشبكة اللي هي تسمى لو ريزو دي كومبيتونس فرانكو ماروكان دو لا ريجون سونت فال دو لوار. يلاه نظموا الجمع العام الثالث ديالهم في أواخر شهر يناير. فيما يخص المشاكل اللي هي ربما تعاني منها الجالية، أنا بالنسبة لي بطبيعة الحال كاين مشاكل تتعلق بالتطبيق ديال بعض النصوص، أو لا بعض النصوص اللي هي خصها نصوص قانونية اللي هي خصها يعني تطور باش تواكب التطورات ديال هاد الجالية. كاين مشاكل واحدة أخرى، مثلا مشكل التواصل، وهذه مسألة بالنسبة لي جوهرية وما تتطلبش شي حاجة كثيرة.
بطبيعة الحال ملي تنهضر على التواصل والاستقبال انه جوجهم تيتلاقاو. بالنسبه حنا دائما عندنا بالنسبه للاستقبال هو شي واحد اللي غيجي للقنصليه، ولكن كاين استقبال حتى في التليفون، كاين استقبال كاين في الانترنت، في باغ ميل، في البريد الالكتروني، في لو سيت انترنت. اذا انا اول حاجه اللي كبيت عليها هي المساله ديال بعدا التليفون. هذه مساله كانت اساسيه. فاول حاجه هي ربما خدت بعض الاسابيع ودرنا تليفون جديد، يعني ان سيستيم جديد فيه ديك المساله ديال طابي 1 طابي 2 الى اخره افيك اون ميساجري فوكال دونك اللي هي بالعربيه وبالفرنسيه، واللي هي ومن بعد واحد النظام داخلي. فداخل اي مصلحه تنقول لهم خص يكونوا جوج تيجاوبوا على التليفون، لان صعيب ان تستقبل فالمواطن قدامك وانت تتجاوب على التليفون. اذا خص يكون واحد النظام، وهذه المساله درناها وتنظن على اننا نجحنا في هذه القضيه، لانه عندي في المكتب ديالي عندي هنايا ان طابلو دبور تنشوف الناس اللي تيجاوبوا ما تيجاوبوش. يمكن نقول على اننا واصلين ل 90% ديال المساله ديال الجواب، وكان لقات واحد الاستحسان ديال المواطن. هذه الاولى. الثانيه هي تنويع هذا التواصل، ما بقاوش غير التليفون. فبدينا نشجعوا المساله ديال مثلا لو سيت انترنت. درنا ان سيت انترنت اللي هو ستان سيت يمكن نعتبروه اون انترفاس، يعني ان سيت اللي تشتغل ما بين دوطخ سيت اللي يمكن هذا فيه بعض المعلومات اللي هي اساسيه واللي هي باينه. وبطبيعه الحال لا المواطن ما لقاش الجواب على السؤال ديالو ديك الساعه يتصل بالتليفون، وهذا تنخفوا من العبء على التليفون اللي هو حقا داخل في اطار العمل، ولكن خصو يدبر بواحد الطريقه اللي ما تخليش ان الموظف يعاني. حتى الموظف حتى هو راه عنده ضغوطات عليه، خصو يشتغل باريحيه. كاين هذه من ناحيه ديال المساله ديال البريد الالكتروني هي تنشجعها، وتنلاحظ على انه كاين اقبال فهمتي، وعطيت التعليمات على انه الجواب على اميل ما خصوش يفوت 24 ساعه 24 ساعه على اقصى حد، واكثر من هذا. فين نقول له جا الميل اليوم في الصباح خصو قبل ما نخرجوا خصو نكونوا جاوبنا عليه. كاين مساله واحده اخرى هي نظمت بعض لقاءات التواصل مع الجاليه. تنمشي لعندهم، مشيت لكومبيان، مشيت لو هافغ، هادو المدن اللي هي بعيده. لو هافغ 180 كيلومتر، يعني باش توصل لها خصك تعطي نونس. الله يكون في عون هذا المواطن المغربي اللي تيجي باش خصو غير معلومه وخصو يضرب 250 كيلو، ما يمكنش. على الاقل خصنا نجاوبوا بعدا بالتليفون، نعطوه بعض المعلومات بلا ما نتكلم انه خصو يجي يدفع الباسبور ديالو ويعاود يمشي ويعاود يجي ياخذو ويعاود يمشي. يعني الا حسبت له 180 كيلومتر تقريبا عنده 800 كيلومتر باش ياخذ الباسبور، هذه ماشي معقوله. فبالتالي درت بعدا هاد لي رونكونت دانفورماسيون ولا لي رونكونت دو كومونيكاسيون، لانها في اتجاهين. الانفورماسيون ماشي انا اللي تنعطي المعلومه، ولكن تنسمع الاخرين حتى هما يعطوني المعلومات ديالهم، اللي هي لقات استحسان كبير من طرف الجاليه. باش نقولوا لهم اجيو تصوبوا الورقات ديالكم وحنا غادي نجيو عندكم نديروا لي كونسولا موبيل. حيت لي كونسولا موبيل كاين اللي ما تعرفهاش، فاحنا نظمنا السبت اليوم كونسولا موبيل، الاثنين تيجيك السيد من غوون، حنا عاد كنا عندك نهار السبت ما عرفهاش. اذا حنا ديك لي رونكونت دانفورماسيون بالنسبه لي مهمين بزاف. تنمشيو نقولوا للناس ويقولوا للناس حتى هما تحفيز يعني الجاليه ديالنا انها حتى هي تنخرط في هذه المساله هذه لصالحها هي. تنقول لهم ايدينو ا فوز ايدي، فهمتي، ساعدونا باش نساعدوكم. فمساله ديال التواصل هي مساله بالنسبه لي جوهريه. اظن اننا حققنا فيها نتائج طيبه بطبيعه الحال، الكمال لله، ولكن على ان فكاين استحسان من الناحيه ديال الجاليه، وواحد الشيء تيطلب الوقت، ماشي في سنه او لا في سنه، ربما خص سنوات باش يعني نتجاوزوا هذه الاشكاليه هذه. الناحيه ديال الاستقبال بطبيعه الحال هنايا التعليمات راه معروفه انه خص يكون استقبال في احسن المستويات كما هو في الاداره الفرنسيه.
كاين بعض المرات يكونوا بعض المشاكل، غالبا تكون مشاكل يعني في سوء الفهم ولا شي حاجه، او لا يكون شي مشكل اداري اللي ربما خصو شويه ديال الصبر وشويه ديال هذا. ولكن خص المواطن، حنا علينا اننا يعني نوقفوا بجنبه ونسمعوه ونسهلوا عليه المأموريه ونحسوه واخا نفسيا بان راه هذه المساله غادي تصوب وغير خصها شويه ديال الصبر وغادي نقادوها وغادي تصوب. ايوا العوده ديال المغرب للاتحاد الافريقي هذا بالنسبه لنا فخر وانجاز عظيم، انجاز تاريخي اللي تيرجع الفضل الاول بطبيعه الحال صاحب الجلاله الله ينصرو. وانا بصفتي دبلوماسي فانا تعتبر يعني بواحد الفخر، لانني ولو ما شاركتش بواحد الطريقه مباشره ولكن العائله ديالي فهي اشتغلت ووصلنا لهذا الانجاز اللي هو الرجوع لمنظمه الاتحاد الافريقي من باب الواسع. وحنا راجعين يعني حنا تنتمتعوا بواحد الصيت هائل، يعني المغرب عنده واحد يعني اصبح نموذج يقتدى به في شتى المجالات، وما يمكننا الا نفتخروا بهذا الانجاز التاريخي. ككلمه اخيره تنظن اننا خصنا نكون دائما ايجابيين. الاداره المغربيه قطعت اشواط مهمه وهي في تحسن مستمر، وان شاء الله مازال غادي تتحسن. خصنا نثيقوا في هذه الاداره، نثيقوا في الناس اللي تيشتغلوا فيها، نعتبروهم نعطيهم الاعتبار، لانهم هما الجنود، هما جنود الخفاء، وهما اللي ترجع لهم الفضل في تقديم الخدمات وتحسين الجوده ديال هذه الخدمات هذه. بطبيعه الحال المشاكل ما تتسالاش، مساله احنا هنايا غير باش نحلوا هذه المشاكل، ولكن عموما حتى المشاكل حتى هي راه حنا تعلمناها وتعلمنا فيها، ويعني عموما تنقدوا نلقاو في غالبيه الاحيان تلقاو الحلول. فانا انسان متفائل، وتنظن على ان الاداره المغربيه وبالنسبه للقنصليه ديال المملكه المغربيه بونطواز فهي في تحسن مستمر وغادي تزيد تحسن ان شاء الله. خصنا نثيقوا فيها ونثيقوا في هاد المواطنين ونثيقوا في الناس اللي تيشتغلوا فيها. وبالنسبه للمواطنين تنقول لهم اننا حنا هنايا في خدمتهم، ما حنا هنايا الا ليهم، ما حنا ما جيناش هنا شي حاجه واحده اخرى. فاحنا هنايا نبدو اقصى ما في جهدنا باش نساعدوهم، ولا كان شي تقصير او لا شي سوء تفاهم هذا يسمحوا لنا ويقولوها لنا باش حنا نتعلموا معهم، ولو ان هذا الشيء قليل يعني بسيط جدا، ما كاينش شي حاجه كثيره، ولكن احنا دائما نطمحوا الى هو ما احسن. وشكرا، وتنشكركم نتوما كشباب اولا، لانه انكم تتشرفوا بلادنا وتديروا في واحد، تشتغلوا في واحد المهنه اللي هي شريفه واللي هي مهمه. وانا رجل تواصل، فانا تنفهم هذه المهنه ديالكم نسبيا بطبيعه الحال، تنفهمها وتنقدر انتم الصعوبات ديالكم، وتنهنيكم على هذه الروح الوطنيه ديالكم، وتنتمنى لكم انتم المزيد من النجاح والتفوق.